ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطاتلتي مربات فنقل إيري ميديا كمي تمسيو نلوم ربو 4 لكاتيت بكالايت عست مربات قريب لخو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال غوروري نايس عال كنتاتالو يغريتان نحاتتكو نابتا أداليو زركب زلوخ زيناتات بغاتتا كبلكم كبرات تغطاتلتي باتي قدامين ريا قداس زعبامس انفلم زينا عرفت لنا ايرترانا كابزرايتهم زعبين زولتون مورات زقنا ايانا نابونان بروفيسور اسمروم لقسة بسالسان عدن تري كلتايشن اسران شدشن اما بلتيسان عمشتن عمتو كابز عالم بموت تفليو يركبالو مسموتو تتعيزو اما عبراهم الراغبيتات زتفلالي ملغتي الناس سفر يركب ايانا نابونان بروفيسور اسمروم لقسة بدرجة هاجر زوباكرنا أفريكان عالمن عبيتي مصنعات أو تعفات زبر كتمور كخونن كله نتس رعت ويانا كابشعن شعات 298 كساب كلتشة قبل على حزب المنكسن إير ترانسفوتمو أنا واري قفعن بدلاتنون دسنده جيجنا إير ترامورينيرو مسحل فوتو تتعايزو زتفلالي أعزاب زوباكرنا أفريكا نحازن ملغتات يسفر الله بدرجة إثيوبيان أورومون تلاو زقنا بوليتيكانيا جوهر محمد أسفيرو زركب زولا حاتير صحف كم زولا بغتتا ناباهم كبلو نسمع لا بروفيسور اسمروم لقسة سورحي وتو مصنعات أورومو بفلاي دما رديت رعاد قادا بعمق زغرته عمر مورسي إنا لنا بروفيسور اسمروم نعسر تتات عمتات بوفي نايميدا مرمر تنكو سندات كمون نسمع برسبات بورونا أورومو عميق متأثر مقبار كاو بوتاتنا نابزو زولو ولدو فلتت قادا نمستققار حقيزو قادا سلست أقبابات مصنعتي حبرتسب أفريكان ديموكراس أورومو دكبات أفريكاوي بوليتيكاو سرعات زبلا فلوتات سرعاتو أمصنعت أفريكان بوليتيكاوس نسبن مسرتاو تعفات قينوم يغتل اللو بزعد متات زبيلو نعلم مسرعات قادا كم زتراغقه سنة مقبار ديموكراسن أقباب محدرا أفلتت دكبات أفريكا زتسرتهم قانون لاليو مهرنتو هياوتو فيت عكيبو أفريكا أب علماء بوليتيكا واتعساس بازلوا مهراو بوركتونا رقاقيتو بروفيسور اسمروم إيرتران هزب أورمو زهابتو كبر هيا بينيرو حدرت حفاتو بتمهارو كمون كلهم بتكساب كندزي بتأمان الندس الندو زكلا خلون سرعات قادا كمهارو متبع عزرق سبات كتسنحيو أبزل علماوي سلام يعرف نزفات ومسارعتو نقول نزعب كسارة زحزنون لباو تنعات يمنى لكم إذا تعرف جوهر محمد ألاو بوليتيكانيا كل الأورومون إثيوبيان مسحلفت بروفيسور أسمروم لقسة تتحيزو أبقتات فيسبوك أسفيرو زركب زلايو أيانا نابونان بروفيسور أسمروم لقسة نزوزولو إيرترا ولدو زعلفوا حد أرن أقد داسيتن نباريتن زخونت فيديو ناباهم كبلا نكتات الله أنا نتيز متس ولدو كورح كخيل على in order to survive friendship and neighborhood with Tigray. Because what is friendship and neighborhood now can be converted into something else anytime. You keep your friends at arm's length and watch them at the same time. Because that's Tariq Mizaradana and Sue, because they're completely untrustworthy. They will take advantage of you if the opportunities offers itself. وراك كايدو خلو يعني تهديدهم يوم أتيوم تهديدهم تهديد see it was peculiar it was done with a passion that I don't understand كابيز مس is passion ناتهم غوس مستناي كان تخالق إثيوبيا غوس كترى خلوها دوبا نايدوب كتحطينون نإيتيرترا بمرتا دمسسا بيلكا سرعة ناي تجراي أو متكالي ناي تجراي أبي رترا متكالي نرى على مؤمن طلق إلك خطري أقول له جنا تي قدم زجبرز نبره قدم كسعجي ورا زجبرز نبره قفقتها كله acknowledge جيرهم بو مسرت مرددا أف مونغو خلتي حزب تجراين إيرتران كجبر تخيلو سبو كمتي أب ساوث أفريكان أب رواندا تجبره
كم خجبر له إيرترا كم خيجبركا if you just sweep the crimes under the rug the crimes that they committed are incredibly نيرو تسمعوا زي فلت قفعتات يتفتموا بويانه أبي إيرترا تجبره هذا كله سي are we going to just sweep all that under the rug and say هو يا هندول لنا حاجة I mean this is crazy you can't do that كبرات غداتلتي نابتي كالاي نوريا قداس زعبامس نسجر عشل مراحي تشيبيا أبي أحمد تمالي أبارلماناي تهاجر قريبو عبيت عشوتات كعسو تغاداتيلنا تعزيمنا نيرنا نحايلتات مكلخال إيرترا كتألمن نحايلتات مكلخال إيرترا كغفن سرعات بلتقنا تمال زي كادو فتنتات تقمتيلو نبلتقنا كالو شقراتيو عدي ملوزر كبزالو مسكوينات تقراي تتحيزو زتفلالي مستئراتي وتعالو حادة كابتلومي تزرقع زركب زلو أقداس صحف مس جنرال فيليبوس ولي يوحنسن أبو باوتا دسن زتت حزيو كوينات تقراي أبزنبر الأوان سراويت فدرال منكسي إثيوبيا قدمي شرب زلو قطراتن عدتاتن والعسبيتي أبو عليهم قتلاتن كالانو وارتقباراتن كفتمو جنرال فيليبوس ولي يوحنس مستعزبه نابو باوتا دسه نسراويتو أدب كتعزوم تاويتات كم زغربلو أبو باوتا دسه اتسراويت أب سمين إز أب لعلي زتفت أمامت كعتي أب سمعت لزاتو كم عينت بدلات يفت كم جلو نجنرال فيليبوس واللي يوحنس ملاش كم ذهبو جنرال فيليبوس نتا أب سمعت آتي زتبالة سراويت فدرال منكسي إثيوبيا شيرن تدااتيو أبتا كتمان أب تهزبن كالع نوتات فتم سلازغل اتسراويت شرخات يبلنزبل كاتين تزازات سلازهابه سراويت فدرال منكسي إثيوبيا شركاتو ببرغاتات أبيلو نتا كتما سلازحلفا إتا كتما كاب كالوت كتماتات نا إثيوبيان كوينات زد تخيرو لبوتاتاتن زقوانا يكون قدات زي وردا ويكا وحود قدات زوردا كتما كم زقوناتيو أبزت أبتعبات تقليت وزرك كبزلو سلازي حايلتات من كل خال إيرترا نسبة تقراي بخمس عينت من قد يتخلقي للو عشل مراعي إثيوبيا أبي أحمد تنطويات ممتحجي كوخفو انتفتنا أبايتا زقونا يكون فره كم تزغل يكونن إذا حجي تزرقي حزرك كبزلو كم زعينة حبريتا جنرال فيليبوس واللي يوحنس نسراويت فدرال منكسي إثيوبيان أبو باوتا دسن ذهبهم كاتين تزازات دحرتي عشل مراعي إثيوبيا أبي أحمد تمال زحاسو عبيت حاسوتات كويني زركب أبتو شعوان بوغن حزب تقراي نحيلتات مكلغال إيرترا زدتوها بمسكرنت حدث فيديو ناباقم كبلا نكتات الله ምንም አይተጓሰሱን እንግዲህ አኔ አራሁ የለን አነ ዘራሁ ግፍዒ የለን ዘራሁ ግፍዒ አዘግናን ግዛዕምዛ አራሁ እንዲያም ሓደ ባራቱኻ ገዛ ኸበል ሓሉ ሕጅኻን ስኻ ሰላምኻ ኢሎም ጠሚና ነይሩ ብሽኩቲብና ሓደ ዘድሊ ስቃጥላይ ብና መራሕቲ ብኡ ካልፉ ከምዚኦም ናግበርና ቀንዮም ነይሩ كعمصو وي خقفعو منامن بعيني سيراهوني مالتي ኤርትራ ወታደር ላይ ግን በእውነቴን ነው የምለው ሰው መቅተል የለም ሲመጡም ገዛችን አይዟችሁ ከምናተ ይጋጠመንን ዘራ አኻኻ ሪአኸቱን እንተሪ እንታይ ጽግብኒ እዚ አናጻ ገርኩም ተዘራሩን ለኹም ሓቀይ ዋዚያን ዚያን በፂሓ ነይራ መርሕቲ ኮነን ብር ብታራ ማል ጽገም ይብለና ስለዚህ ራሁ ግን አይራሁን አነ بعيني ዘራሁ ይብለኝ ናና ዝወረድና ግፍዒ ብናን መቸም አነ خبع علي ምንም ዘጽሕነ ነገር ይብለኝ توقعن توقعنا يبلكاني كبرات تغطاتلتي كم زابز فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنعنا حايلتات مكلخال إيرترا بديسيبلين زتهان تسراويتيو نسبيل حزب تقراي كم يجيو رحاب حبوخا كابز مسكرنت كنكتاتلن كنعزبن تنحنا تمالي حايلتات مكلخال إيرترا يدحننا حزب إيرترا يؤدحننا إيرترا نسب إيرترا حايلتات مكلخال إيرترا نزقبرو لنا وعلت بهوت كساب زهلنا كل إثيوبياون نيرترا كفيلوا اتو علت اي كفلني تولز نبرت لسان تمالي ابارلاما قريبا دحر زحاسو تحاسوتات تقمت إلون عاء ان هادن اي زركب زلو جينا كال عبيت مستيرات يوتالو بوزعات مراقبتات نايتي بياك سابتهم عبيت زبالو مسرعات بالتقنا مدنقات زلوهم كي ترفه نابي احمد زي امونن حساون مراقبلو زلفاتاتهم يوحزلو كبرات تغطاتلتي نابتال سايناي مو داتا نوري زعبا نسجر سراويت منقسو سودان أبدوب كوردوفان دحر زمزقبو عبيت عوتات بريزيدنت لالاوي بايتو سودان عبد الفاتح البرهان
ናብ መራኸቢታት ምምጻእ ሰራዊት መንግስቲ ሱዳን ንሙሉእ ሱዳን ሓራ ከውፅእ ይክብል ናይ ቪድዮ መልእኽታት ይሕሊፍ ይርከብ ኣሎ እዛ ዓጻር ቪድዮ ናባኹም ከብላ نكتاتلا الطريق لكادوغلي ومبروك لأهلنا في كادوغلي أنه وصول القوات المسلحة إليه القوات المسلحة ستصل إلى أي مكان في السودان الله أكبر أنا والله أقدر أطمن أهلنا في كل مكان في جنينة في طينة في أي مكان أنه الجيش حصلوا القوات المسلحة يتصلوا القوات المسلحة مسنودة للشعب السوداني ومسنودة لكل زول مؤمن لأن السودانيين عندهم قضية يدافعوا عن بقائهم يدافعوا عن وجودهم يدافعوا عن حقهم لأنه هم يحموا نفسهم ويحموا بلدهم ما في أي قوة تستطيع أنها تقيف أمام هذه الأهداف أهداف مشروعة إحنا من حقنا كسودانيين نطرد كل زول أراد بنا شرا أي زول أراد بالسودانيين شر قطع الشق هو إلى هلاك وإلى زوال دعوة كبرى تغطاتلتي كم زعم ملغتات كنكتاتلون كنعزمون زتنحنا جنرال عبد الفتاح البرهان سراويت منجست السودان نتن كال كتماتاتن قدراتن أبتعد RSF زركبا زلوا أب حجرت أوانات حراكة وطوان مخانوميم بخمز عينت منقدي ملغتات يعلفو زركب زلو كال فيديو تاتلومي أبقى تويتر تزرقح زركب زلو تقام تعايلتات RSF نزتف لاليه تحت أرتي ناي سبيل سبات كي ترفو نعنون ناكاتلون زريو كنزا أبزي فيديو نكتاتلون نعزمون زلنا نمعدلنا راديوم بخمس عينت منقدي كعنوه نكتاتل زلنا إذا عينت سراويت أبلع له حزب السودان قفعن بدلاتن زفتمه أبلع له نبرتن تحت غرسنون كنزا عينت بدلاتيو زفتم زلو إذا سراويت زي ملو بملو كاب مريت سودان تساعد قيوته نسودان كونه نقرباب تهجرات زغسنا يكونان كبرات تغطاتلتي فرنكل إيري ميديا نلوم أداليز نوركو كالايت حسد مدبات إذا تكاتلو تنعكمي زمسل نيرو صباح بكال مدبات كساب النراقب سلام وصناي أبزلوخمو بروهم شد كريم فنكل إيري ميديا